مرحبا، راح نروح المحلات اهل العطور وراح نقول له انطينا اقوى خلطه عندك بالمحل. خلينا نشوف شنو من خلطه راح ينطينا، طيبة لو لا، قوية لو لا. تعالوا وياي خلينا نشوف. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام، اريد ان اقوى خلطه عندك بالمحل. اقوى خلطه، بما انه هسه احنا شتاء. صح، اجت اجواء شتاء. يراد عطر شوي قوي. صحيح. فراح نختار اللي الازارو. نعم. والاتيرنتي الرجال. حلو. فنخليه 4 أو 5 اتيرنتي، 5 سيسيات. 5 سيسي. اي نعم. و2 ازارو. و2 ازارو. هو الازارو عطره قوي. حيل قوي صحيح. نعم. عطر الازارو كلش قوي. والباقي كحول. صراحة عطر يجنن، مو شلون ما كان. هذا شلون الثباتي والفوحان؟ هذا نعطيك فيه ضمان ثباتية يوم ونص أو يومين. ثباتية. ثباتية. ما شاء الله. للأمانة الخلطة جدا راقية وتستحق تجربوها. أنا واحد من الناس أخذتها وجاي أستخدمها. إذا تردون تقدرون تاخذوها من اي مكان، من اي محل ابو عطور، ولكن اذا تردون هذا العطر من شركات زينة راح اخليكم هذا الرقم تتواصلون وياه وتقولوا له احنا من طرف كرار الاسمراني ونريد هاي الخلطة، راح يعطيكم اياها وراح يسوي لكم عليها خصم. موجود توصيل جميع المحافظات، لا تنسون تقولوا له جينا من طرف كرار الاسمراني. راح اخليكم هذا الرقم. قبل لا اروح، اذا تردون نستمر بهيك فيديوهات كتبوا لنا بالتعليقات استمر، وصلونا الى 1000 لايك. الى اللقاء.